الاصلاحات دابا واخا ازمه القضيه راه من بعد غتكون مزيانه ان شاء الله. نتمنوا ان شاء الله، نتمنوا الله تكون مزيانه ان شاء الله. يعني شحال تقريبا مبادئين ودابا تقريبا شي 6 شهور هكا، بحال هكا 6 7 شهور. مزيان يقادوا المسائل، مزيان مزيان. يكون اللي باقا ناقصه باقا ناقصه الشارع، خصو يتنقى من التمكير وهذا الوطيل تا هو يدي يتحيد من هنا صافي غتكون القضيه مزيان. اصلاحات المارشي سانترا يعني اصلاح في محله، انه جا في الوقت ديالو في الوقت المناسب، من بعد ان هذا المارشي هذا هو اصبح يعني معمار اثري. انه نقدر نقول لك على حسب السنين، نقول لك الخمسينات الستينات فاش كان هذا المارشي هذا، يعني بالنسبه لهذه الاصلاحات جات في محلها وجات مناسبه بالنسبه للناس اللي هما هنايا، الناس اللي هما يعني هنا تيشتغلوا هنايا، الناس اصحاب المحلات هنايا، يعني يشكروا الناس المسؤولين اللي قاموا بهذا الواجب هذا. اصلاحات مزيانه اخويا، علاش اي حاجه فيها الصلاح مزيانه، باش الله ينظم المارشي شويه ويتحرك، وتا المارشي تا هو شويه بدا فهمتي بدا يعيا، وخصهم عاوتاني يعاودوه وسميتو. اصلاحات غادا مزيان وراضيين عليها، علاش ما راضيينش عليها؟ حاجه كاع هو خاص سميتو، خصنا نحطوا الطوموبيلات، هو المشكل هنا فين يحطوا الطوموبيلات وفين سميتو بلاصيو. ستاسيون مولي المشكل، هو المشكل هنا كامل، حيت احسن مارشي هو ديال مارشي سونطرال، فيه اتساع ومزيان، وتا هو من الحوايج القدام في المغرب. كانت يدخلوا الناس مزيانين هنايا، كان باش تدخل هنا راه خصك مشكله بغيت تدخل هنا. في الثمانينات، في الاول ديال الثمانينات، في الاول ديال السبعينات، الا بغيت تدخل المارشي خصك مشكله تكون كاين. دابا القضيه شويه ناقصه، خص فين يحطوا الطوموبيلات وفين سميتو. نعم تيزيد يشجعنا اكثر واكثر، لانه الا كان واحد المارشي نقي وكان منظم، حتى الناس لو كانت غتجي تتقدى فيه غتعرف انه مارشي نقي ومنظم، والناس اللي فيه هما ناس منظمين. وبالنسبه لهذاك الشيء اللي غيكون تيبيعوا شي فغادي يكون هذاك الشيء يعني حاجه مزيانه، والمنتوج ديالها جديد، فهمتيني. راه تنهضر لك على بالنسبه للناس ديال السمك، فهمتيني، يعني غتكون طراوه اول حاجه في السمك، فهمتيني، وسمك يعني يكون من الدرجه الاولى، فهمتيني، السمك من الدرجه الاولى. والحمد لله يعني من تمت هذه الاصلاحات هذه لاحظنا واحد شويه التغيير، انه ولا تشوفونا ناس جدد تيتقدموا للمارشي، فهمتيني. ولما تولي تاخذ معاه الحديث في الاخذ والرد تيولي يقول لك اودينا في هذا المارشي هذاك تنجي لنا وبا. ما دابا هذا المارشي هذا يتصلح مزيان، من يصلحوه مزيان، من يوقفوا عليه مزيان، من يعني شحال من حاجه يعني بدات تتغير في هذا المارشي هذا. ودي راه مسؤولين الله يهديك، مسؤولين قاسهم ما يهضروا عليه، اللي متكلفين بالمارشي هما اللي يهضروا عليه، مسؤولين بعاد، يعني خص تبين المسؤول عادي يصاوب لك، يعني المكلفين بالمارشي هما اللي خص يهضروا على هذا الشيء، ماشي المسؤولين راه ما عارفوا والو. خويا اللي باقي ناقص في هذا المارشي هذا وتقريبا ما ناقص والو، يعني على ما تلاحظ انا باقي ما يعني خص الناس يرجعوا الثقه ديالهم في هذا المارشي هذا، ويعاودوا يرجعوا يتقداو فيه كما العاده، لانه فيه كل شيء، فهمتيني، فيه كل شيء كاع جميع المنتوجات، فهمتيني، لا المنتوجات الغذائيه ولا المنتوجات يعني المنتوجات ديال، حيت كاين منتوجات هنا ديال العشوب والمنتوجات ديال الخضر والفواكه والماكله، يعني فهمتيني، كل شيء كاين الحمد لله، فهمتيني. يديروا الثقه ديالهم ويرجعوا لهذا المارشي هذا يتقداو منه وياخذوا راحتهم، يعني فهمتيني، ياخذوا راحتهم وياخذوا يحسبوا هذا المارشي بانه راه بحال قلتي شي نقول لك، ونقولها بواحد المعنى انه راه بحال راه كبروا معاهم هذا المارشي هذا. اصلاحات بالنسبه هي اصلاحات زوينه، حيث ديما بحال هذه المراكز اللي هي عندها تاريخ كبير في المغرب خصها كل عام يعني يدار لهم ترميم ويدار لهم تصميم جديد. وحاجه اللي كينقصنا هو الاتحاد علاش على النظافه، يعني بقى ديما مركز نقي، حيث مركز تجاري كبير يعني راه خص عنده تاريخ كبير، خصو يبقى ديما نقي. اخويا الاصلاحات هي مزيانه، هي كينقيو الدنيا، ولكن حنا خدامين هنا مضرورين دابا سدوا لينا، بداو الجهه الاخرى ديالنا مضرورين بزاف، حنا كنتخلصوا غير النهار، ما عندنا لا لاكيس لا وراق لا والو، ما بالك الا جلسنا دابا حبسوا لينا. شحال تقريبا الموقع؟ ودابا راه غيوقع شهرين ولا شو شحال غادي، ولا 3 شهور ولا شوف شحال.
انت الاصلاحات مزيانه لكم الاصلاح ولا هي مزيانه زعما الناس يجيو يلقاو الدنيا نقيه والاصلاحات وداك الشيء، ولكن حنا مضرورين. هما كيصلحوا، حنا بالنسبه لينا اللي عنده وليداتو اللي مسؤوليه بزاف. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات كازابلانكا الآن.